يا سلام، الضان الغالي اخيرا في بيتنا. يا عليه الطلاق من عيد الضحية اللي فات ما شفت لك طعم. الاثنين منعات. هشة، ولو ما هشة تبقى هشة. يا سمحة. يا سعس، كيف الامور؟ ان شاء الله طيب. كويس يا احوالك؟ الامور رايق؟ كيف؟ الحمد لله. البلد كيف؟ والله البلد كاتمه يا اخي. الكتمه في شنو؟ هذول الكتمه في ناس الجزارات دي. عملوا شنو؟ اللحمة المعلقينها دي كلها لحم غنم، ومعلقين معاه ضنب بتاع خروف، والناس تشتري ساي وما جايبه خبر. الله يكون في العون. سمعت بالخبر ده اخوي؟ يا تو خبر. قال ناس الحلة ده نص ولا سمم. سمموا؟ هاي في شنو؟ اظن شربوا ليه لبن فيه بنسلين ولا فيه شنو ما عارف. الله يسترنا الله يستر. الحمد لله كده نشوف الحاصل. ياكلوا شنو ياكلوا شنو ياكلوا شنو يا المر تاكل شنو ولا المر ايه؟ مالك بتتكلم براك جنيت؟ يا اخي ما بجنن شنو يا حكام يا اخي، اي اكل تهبشه يقول لك مهبوش. المر هي ما تتخلع فينا، الشيء اللي بتلقاه اكله، ما في زول بيموت من غير يومه يا اخي. وانت كيسك ده فيه شنو؟ فيه غدا. اوعى تقول لي فيه روب ولا ضان. ضان؟ من وين الضان يا اخوي؟ ده فيه اقاشيه من عبد الصمد. يا اخي حكام كل يوم عندك حساب جديد، كل يوم حساب، ده شنو؟ بتخش حسابات كثيرة. دقيقة دقيقة دقيقة. عين. كده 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 كيف كيف؟ مالك؟ ارجع للبوست ده ثاني، ارجع ارجع ارجع. يا تو؟ ده الفوق ده هي بس ده. الفيس ده كله اشاعات، ده كلام كذب ساي، اشاعة بس والله اشاعات. والله تتابع ورقتك دي الا كان تاكل دوم. نعديها قروض بس، الواحد الا يموت بالجوع. ايوه، دي الحاجة الوحيدة اللي ما بتتهبش. اوه يا كم جيت في وقتك والله. خش. ذاك والله ضارب النعم. طبعا نعم، مولود في البحر، بياكل في البحر، بيشرب في البحر، رزقه في البحر. يعني ما مهبوش؟ مهبوش كيف؟ في زول بيصلوا في البحر؟ يا زول في سمك مزارع مال السوق كده، ما جايب خبر ولا شنو؟ يعني ممكن يكونوا يصلوا؟ الله ده كلامك. رزق المساكين على الخوافين.